مشاهدينا أهلا بكم معنا في حلقة جديدة من برنامج شوف رياضة. حلقة اليوم سوف نتطرق للحديث عن فريق مكابي يبقى الغربية بكرة الطائرة، وحول هذا الموضوع معنا في الاستوديو السيد إبراهيم مجادلي، وأيضا عن فريق الكلاسيكو فريق قدامى لاعبي كرة القدم في باقة الغربية، وحول هذا الموضوع معنا في الاستوديو المحامي علاء أبو طعمي. في البداية أنا بحب أرحب فيكم جميعا. إبراهيم أهلا وسهلا فيك في شوف رياضة. أهلا لك ولجميع المشاهدين. علاء أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا فيك إلك ولجميع المشاهدين. حتى نبدأ بالأول هيك مع علاء. فريق قدامى طبعا من العنوان وطبعا من الفكرة شيء اللي بفرح القلب إنه لعيبة اللي عمليا مرقوا جيل ال30 يلتموا كم مرة، يجمعوا كم مرة ويتدربوا، شيء بفرح القلب. الصراحة بسنة 2013 قررنا مجموعة من شباب باقة الغربية، طبعا شباب جيل 30 جيل 40. قررنا إنه إحنا نكون فريق، اللي فريق كرة قدم مصغر، ونلعب في الفريق، وطبعا مشان اللياقة البدنية ومشان التكاتف ومشان التكاتف الاجتماعي بين الأعضاء. طبعا الاشي اتطور والفكرة اتطورت، وطبعا احنا سجلنا في الليغا وبقيادة المدرب أبو كمال شريف مواسي، طبعا لاعب سابق في باقة الغربية طبعا، ولعب برضه في الخضيرة. طبعا اللي عرفنا على هاي الليغا الأخ شريف مواسي. الحمد لله احنا اليوم طبعا بعد 3 لعبات محل أول في بسموها ليغا لمكوموت عبودة، دوري أماكن العمل. طبعا الحمد لله احنا فريق اللي هو متكاتف، وفريق اللي طبعا بيطمح دايما لأشياء إيجابية. طبعا كان في دوري العام، دوري كأس رمضان، الحمد لله. رح نحكي عن كل اللي شاركتوا فيه، إن كان دوري رمضان وكمان اللي بدي أعرفه. إحنا بنحكي على لعيبة اللي هن عمليا من سكان باقة الغربية. من سكان باقة الغربية. وقديش عدد اللعيبة موجودين بالفريق؟ حوالي 15 واحد. 15 لاعب. أيوه. وانتوا تمرنوا عمليا في أي ملعب؟ بالبداية كنا نتمرن في ملعب في القاعة الرياضية. بعدها صار في مشاكل في القاعة، واضطرينا انه احنا طبعا لما انت بتقول مشاكل بالقاعة يعني اي نوع مشاكل ممكن يكون؟ المشاكل اللي هي طبعا من ناحية الوقت، ومن ناحية انه في فرق ثانية بتتدرب، ومن ناحية انه برضو في فرق ثانية زي الفريق تبعنا انه بتدرب بنفس القاعة، ولكن بيستعمل خلينا نقول كرة ثانية اللي هي ممكن تسبب ضرر. مش مهيئة طبعا، القاعة مش مهيئة كرة قدم داخل القاعة. بالضبط. عشان هيك احنا اضطرينا انه نطلع برية القاعة، بعد ما تخرف المباريات الدوري عمليا تقام داخل قاعات داخل قاعة طبعا في بيت العزر. وانتوا يعني بتفضلوا التدريبات تبعتكم تكون على ملعب السنتيتي العشب الاصطناعي او في داخل القاعة الموجودة في باقة؟ طلع يعني من ناحية شو بتفضل؟ من ناحية الجو في الصيف مثلا مشكلة في القاعة، لانه يعني فيش نفس وفيش تهوئة وفيش أي مجال إنه الواحد يتدرب جوة القاعة. فإحنا يعني في الصيف مثلا إحنا بنفضل إنه نتدرب على السنتيتي. في الشتوية طبعا صعب علينا لأنه بتعرف مطر والبرد طبعا اللي بيقدر يسبب كثير مشاكل ومرض للاعيبة. فإحنا فيش أي مجال إنه إحنا نقدر نتدرب في الشتوية، نتدرب على ملعب السنتيتي. رح نرجع إحنا نحكي ونشوف وإيش المعادل الأفضل وين دور طبعا بلدية باقة وقسم الرياضة في كل ما يتعلق بدعم فريق الكلاسيكو، إن كان ماديا وإن كان من ناحية منشآت والأوقات اللي مفروض يخصصها لفريق الكلاسيكو. ندخل لكرة الطائرة. كرة الطائرة يعني هاي الرياضة اللي أنا بفكر رياضة كتير رائعة، مش ماخذة حقها إعلاميا. قبل ما نصل لهذا الحديث، لكن أنا بدي تعطينا فكرة عن الفريق مكابي باقة الغربية في كرة الطائرة، وين تتأسس الفريق، مين كان وراء هاي الفكرة؟ أول شيء يا حليم أعطيك شوية فكرة عن كرة الطائرة عالميا وإسرائيل. يعني خلينا نقول اليوم تعد لعبة الكرة الطائرة هي خلينا نقول في دول اللي مثل إيطاليا، فرنسا، ألمانيا، البرازيل، الأرجنتين، حتى الولايات المتحدة وروسيا، تعد رياضة ثانية بعد الفوتبول
في لها شعبية عالية كثير. بإسرائيل اليوم الكرة الطائرة تعد الفرع الثالث بإسرائيل من ناحية ميزانية ومن ناحية عدد فرق. للأسف بالوسط العربي خلينا نقول شوي نفتقر لفرق كرة الطائرة، وبالأخص بمنطقة المثلث. خلينا نقول يعني التمركز فرق كرة الطائرة اليوم موجود بمنطقة الشمال، منطقة المثلث ومنطقة الجنوب بظن بس فريق مكابي باكا موجود بهاي المنطقة. شوية بدي عن الفريق تأسس قبل سنتين بال 2014. الفريق تأسس بعد انقطاع 20 سنة، اللي قبل 20 سنة كان في فرقة كرة طائرة بقيادة المدرب شاكر سيف الدين كتاني، هو أول من أدخل كرة الطائرة على باكا الغربية. توجهنا له احنا مجموعة شباب على أساس نأسس فرقة من هالنوع. بالفعل قمنا بتأسيس فرقة. كان تعاون بداية مع البلدية من أوقات بالقاعة، من معدات، من كل إشي، كل ما لازم الفريق أخذناه من البلدية. بعد ما قررنا إنه نخوض التجربة ونفوت على الدوري الإسرائيلي بالكرة الطائرة، فتم خلينا نقول تشكيل كادر لعيبة اللي مكون من 15 لعيب. وال 15 من باكا ولا من باكا ومنطقة؟ باكا وجت. فشكلنا فريق اللي يقدر يبارز، يقدر يواجه فرق بالدرجة. اليوم فريق باكا مكابي باكا بيلعب بالدرجة القطرية منطقة المركز. العام أنهينا محل الرابع، والسنة أنهينا السنة إحنا هسه مع بداية الدوري خلينا نقول بعد 6 مباريات إحنا بالمركز الخامس من 11 فرقة، وحاليا مستمرين يعني على مركز خامس من 11 فرقة، يعني بيعد أنا برأيي نجاح. طبعا أنت عمليا بالمجموعة الأولى صح. في الدوري، حتى تقدروا تقيموا فريق كرة طائرة. طبعا تدريبات، لاعبين، مباريات، سفريات. الفريق بده ميزانية، الميزانية من وين تيجي لفريق مكابي باكا الغربية؟ احنا بالسنة اللي مركت أخذنا مبلغ 10,000 شيكل من بلدية باكا الغربية. السنة ما حصلناش ولا على أي إشي. شو السبب؟ أول شيء طبعا 10,000 شيكل أنا ما بفكر إنه هذا يعني دعم بسيط مبلغ جدا رمزي، جدا. مبلغ رمزي يعني دعم رمزي جدا، وحتى عيب نقول عنه دعم. صحيح. السبب خلينا نقول معروف يعني إلي ولكل أهل باكا، إنه الخلافات السياسية اللي جرت بالسنة الأخيرة اللي راح ضحية لها فرق الرياضة في باكا الغربية وسكان باكا الغربية طبعا. بس مش هون المشكلة الأساسية. المشكلة إنه للأسف بلدية باكا الغربية اليوم شبه مشلولة بإشي اسمه رياضة. يعني الفرق الرياضية اللي موجودة باكا اليوم هي بفضل جهود شخصية، يعني بجهود أفراد، بجهود ناس اللي بيحبوا الرياضة. يعني بتقول إنه مش على مستوى سياسة بلدية لدعم الفرق الرياضية، وإنه يهتموا بإنه البلد تكون عامرة رياضيا. صحيح. فهاي المشكلة اللي احنا بنواجهها. احنا السنة طبعا واجهنا مشكلة. طيب بالوقت اللي انتم عمليا مش عم بتاخذوا دعم من بلدية باكا، هل في شخصيات رجال أعمال يقدموا دعم؟ الصراحة توجهنا لعدة شخصيات فقدرنا نحصل على مبلغ 3000 شيكل. عدة شخصيات و3000 شيكل. 3000 شيكل يعني من رجال أعمال باكا الغربية مشكورين عليه. وخلينا نقول الدعم الباقي تلقناه من قبل أجودات مكابي إسرائيل. هي دعمتنا وما زال الفريق يفتقر يعني لعدة أمور، يعني أمور أساسية إنه خلينا نقول على أساس إن احنا نسمي حالنا فريق. بغض النظر طبعا عن أي خلافات سياسية موجودة داخل المجلس البلدي وداخل بلدية باكا الغربية، أنا بفكر كل رئيس بلدية وكل رئيس مجلس محلي لازم يدعم وبالشكل المطلوب. إن كان في ائتلاف أو إن كان ما فيش ائتلاف، الفرق الرياضية الموجودة في بلده، لأنه بالأول لازم يهمه إنه أولاد بلده في مختلف الأجيال يمارسوا الرياضة. الكلاسيكو بحاجة لدعم لحتى الصراحة يعني تقدر تقول إنه إحنا ولا مرة طلبنا دعم، أما إحنا بندعم حالنا من حالنا. يعني بتقدر تقول إنه المدرب يعني باخد إشي رمزي مشان إنه يعطينا الحس إنه إحنا يعني
مرتبطين بشيء اسمه فوتبول. احنا طبعا احنا كلاعبي كل واحد بدفع من جيبته، حتى انه استئجار الملعب السنتيتي برضو احنا بندفع للبلدية مشان احنا نقدر إشي اللي هو تابع لأولاد البلد، إشي اللي اندفع، إشي اللي اندفع من مفعالها بايس. أنا بدي أفهم منك، الفريق اسمه كلاسيكو باكا، صح، وعمليا بيمثل باكا كمان في بيمثل باكا الغربية طبعا. آخر إحنا طبعا بلشنا نشترك في الدوري من العام. كان في حفل نهائي، ويعني الصراحة يعني مؤسف جدا إنه ولا حدا من البلدية أجى على هذا الحفل. أنا بدي أصل لنقطة هيك، يعني أنا اضطريت إني أنا ألقي كلمة فاهم بالأخير، وأشكر كل اللي موجودين هناك. ويعني لأنه هذا الفريق العربي الوحيد اللي بيلعب في هذا الدوري. طبعا إحنا بنخرف عن دوري اللي هو برضو في كرة طائرة، في باولينج، في تنس طاولي، في كتريجل للشباب فاهم تحت سن 30. إحنا الفريق العربي الوحيد اللي موجود في هذا الدوري، والحمد لله احنا يعني ما ولا مرة طلبنا الدعم، بس احنا شو بنطلب؟ دعم الكلمة دعم معنوي، او انه اعطونا مجال مثلا نتدرب في قاعة. بدي انا وياك نصل هيك وتساعدني نصل لنقطة معينة. انتوا عمليا بتشاركوا في دوري اماكن عمل باسم كلاسيكو باكا الغربي، مش باسم عمليا لا شركة خاصة لا ولا إشي. لا مزبوط صح. فأنا يعني السؤال اللي بسأله، بأي حق بلدية باقة بتطلب من المجموعة الشباب هذول اللي بيمثلوا باقة الغربية في دوري أماكن عمل، واللي هن أبناء هاي البلد، يعني أجرة ملعب؟ ليش تطلب مني أجرة ملعب؟ أنا ما بدي أعمل دعاي للناصري أنا جاي منها، لكن كل مجموعة مثل مجموعة قدامى لاعبي كرة القدم وفكرة السلة، فكرة الطائرة، البلدية بتقف معها وبتساعدها، ويعني مش بس بتطلبش منها طبعا أجار، بتدعمها في كل إمكانية. فأنا بفكر إنه أنتم حقه إنكم تاخذوا الدعم، وحتى مبلغ الاجار اللي بتدفعوه مش لازم تدفعوه، مش لازم حدا يطلب منكم، لازم حتى في بلديه باقة يسالوا حالهم كيف ممكن ندعم هاي الفرق الموجوده عندنا في باقة الغربيه، لانه هاي كنز كبير جدا للبلد على مستوى البلد كلها. طبعا احنا بنتخرف هنا يعني كلهم في باقة الغربيه الشباب كلياتهم، يعني كثير شباب بتوجهوا للفريق عندنا. يعني مشان الله سجلونا عندكم بالفريق، لأنه إحنا يعني مش لاقين إطار ثاني إنه إحنا ننضم لفريق معين. يعني أنا بذكر فاهم وأنا صغير كان في إشي اسمه بيت شبيبي في باقة الغربية. بيت الشبيبي تسكر. بيت الشبيبي كان يضم الكت رجل، كان يضم الكرة الطائرة. كرة الطائرة كان يلعبوا في الكت رجل المفتوح، ما كانش في قاعة، كان في قاعة بس ما كانوش يلعبوا في القاعة، كانوا يلعبوا في الكتريجل المفتوح في ملعب اللي هو تابع لمدرسة. كان في شطرنج، كان في عدة فعاليات. اليوم هاي الفعاليات مش موجودة من عدمي. أنا يعني في إشي اسمه قسم رياضة في باقة الغربية. قسم الرياضة هو اللي لازم يدير باله على هاي الأشياء. يعني ما يجيش يركن على إبراهيم إنه إبراهيم يبلش يفتح فريق ويبلش إنه يجيب لعيبة ويلا السلام، يخرج 3-4 سنين تام إنه يعمل فريق، تام إنه يوصل لوين بده يعني يوصل. أكبر دليل إنه يعني وبعدين أكبر دليل إنه واللي فهمت من إبراهيم إنه ولا شيء لحديت اليوم ماخد. فاهم يعني أكبر دليل على إنه إبراهيم حكينا على مدار 20 سنة ما كان في فريق كرة طائرة في باقة الغربية. كان محاولات من قبل المركز الجماهيري بس كلها ما ثبتتش يعني شهر. خلينا نقول لما بلشنا احنا بالمسيرة احنا حطينا هدف قدامنا انه فرع كرة الطائرة لازم يكون موجود بباقة، بلد حجم باقة الغربية. انا لمست في عندي الشباب، في عندي الاولاد، في بوتنسيال، في نقدر نطلع منهم لعيبة اللي بيميت. يعني خلينا نقول بصراحة اللي بيقدر يواجهوا احسن لعيبة موجودين بالوسط اليهودي. وانا من تجربي يعني خلينا نقول بالسنة اللي فاتت شاركنا في معدوم بيت سفري بمنطقة الشمال، مدرسة الأندلس، من الصف السابع لصف ثامن صف تاسع. فكان عندي مجموعة شباب اللي دربتهم على مدار 2 سنين، والحمد لله قدرنا نحصل على نتائج مشرفة للبلد. ولكن بسبب ضيق المادة وسبب عجز البلدية والمدرسة
تم توقيف الفريق لأنه ما فيش حدا يمول السفريات للأولاد. وأنا شخصيا خلينا نقول كالتالي، يعني أنا كشرفت على تدريب الأولاد ما كنتش أتقاضى إيجاري لا من الأولاد ولا من حدا ولا طلبت حتى بأجار. احنا اللي مطلبنا الوحيد إنه ادعمونا، ادعموا الفرق، ادعموا طموح الشباب. اليوم في خارطة بنشرها الاتحاد العام لكرة الطائرة كل سنة، البلاد اللي بتشارك، المدارس اللي بتشاركن والبلاد اللي بتشارك في إشي اسمه أزهار الرياضة وإشي اسمه بالنوادي المدرسية. باكر الغربية للأسف مش موجودة بالخارطة، من الشمال للجنوب مش موجودة بهاي الخارطة. باكر الغربية بتخسر سنويا مبلغ 250 ألف شيكل دعم من وزارة الثقافة والرياضة لعدم مشاركتها بهاي المشاريع. احنا بنحكي عن أزهار الرياضة اللي هي واحنا انا بدي اقطعك شوي. قبل اسبوعين عمليا كان عندنا ضيف في برنامج شوف رياضه، المفتش غازي جداد اللي هو عمليا مفتش لواء الشمال في وزاره الثقافه الرياضه والشباب، واللي هو طبعا وظيفته من ضمن مسؤوليات الملقاه عليه كمان متابعه عمليا البرامج اللي انت بتحكي منها عليها ظهور الرياضه برحي سبورت عمليا ومعدوم بيت سفري، وقديش الامر بعود بالفائده على ابناء وطلاب مدارسنا في المجتمع العربي. صحيح. فأنا توجهت السنة وعقدنا اجتماع مع مدير عام الاتحاد لكرة الطائرة ومدير البنية التحتية بكرة الطائرة. عقدنا اجتماع في بلدية باقة، وللأسف الاجتماع ما خدش حجمه كاجتماع أول، والقرارات اللي طلعنا فيها ما حدا أخذها على محمل الجد. فمن بعد أنا توجهت لأعضاء بلدية، لعضو البلدية طه عنبوسي ولعامر أبو حسين، توجهت لهم انه ليش احنا مش مشاركين بهاي الفعاليات، ليش بلدية باكا مصر انها تخسر هاي المبلغ. يعني احنا مش طالبين مصاري من بلدية باكا، احنا طالبين بس انه ندخل نتحرك حالة لحتى تحصل على ميزانيات للوزارة، ندخلهم للمدارس يعني. ما صارش من يوميتها، يعني هذا الخراف خلينا نقول قبل 4 أشهر، ما صارش من يوميتها لليوم أي تجديد. أي حدا اتصل فيه قال لي تعال نقعد لأن نشوف شو بدنا نعمل بموضوع اللي أنت بتتخرف عنه. يعني احنا ما بدنا بس نعمل فريق واحد اللي هو يلعبوا فيه شباب وخلاص، احنا بدنا نبني مدرسة كرة الطائرة، احنا بدنا نعمل إطار. احنا نوعا ما انا بشارك بفعاليات عند الوسط اليهودي، بشوف قديش الاشي مهم وقديش الاشي ايجابي لا، وفي لاولادنا. كمان في مجموعه من البلدان العربيه الامور ماشي غاد تمام 100%، وبتلاقي مجموعات كبيره من الفرق بفروع مختلفه وكمان بتحصل على الدعم عن طريق البلديه عن طريق الوزاره، وفي هم ونشاط لحتى هيك عمليا ننتقل لمواضيع تانية ونغلق موضوع وملف دعم بلدية باقة الغربية. مطلوب منها وواجبها بالأصل، واجب من الرئيس لأصغر عمليا موظف له علاقة بدعم الرياضة في المدينة، واجبه إنه عمليا يدعم هاي المجموعات، وكمان إنه يكون في استراتيجية إنه الفرق والمجموعات الموجودة في باقة الغربية تحصل على الدعم اللازم، وكمان المنشآت الرياضية اللي هي وظيفة عمليا البلدية انها تهتم. اذا في قاعة واحدة والقاعة ما بتكفي يا علاء، لازم نفكر صح. كيف نحصل على ميزانيات من وزارات المختلفة ونبني كمان قاعة. انا طبعا مفعالها بايس، يعني انا متأكد انه مفعالها بايس لو انه البلدية بتعطي مثلا بتعطي كرشين مثلا منها بتطلع ومفعالها بايس بكمل الباقي. يعني انا حسب رايي انه مفعالها بايس بدعم زي ما بنى هاي القاعة الموجودة اللي صار لها حوالي 40 سنة موجودة، وبيقدر يبني عدة قاعات مش بس قاعة واحدة. فاهم؟ يعني بصيرش انه بس كل الدب على هاي القاعة. يعني فريق كرة سلة، فرق كرة قدم، وفريق كرة طائرة، وفي عندك كمان عدة فعاليات اللي بتصير في القاعة. فاهم؟ يعني بدك قاعة اللي هي مغلقة، يعني في أحيانا بيضطروا إنهم يأخذوا قاعة حتى في مش يلعبوا فيها، يقعدوا يعملوا فيها اجتماعات في القاسمي مثلا، كلية القاسمي. فاهم انت؟ ليش تم انك انت تروح على كلية القاسمي لما في عندك انت مجال انك تبني قاعة؟
الأعضاء يصوتوا على ميزانية معينة لقاعة، مش أنا مش طالبهم يبنوا قاعات في البلد، قاعة معينة اللي تقدر تخدمني وتخدم السيد إبراهيم. طيب احنا بدنا نرجع علاء للفريق تبعكم، تحكي لنا عن التجربة في الدوري لحديث اسا من تجربتكم في المباريات. الصراحة يعني أول مرة شاركنا فيها العام كان شوي صعب. تعرف أنت بتلعب ضد لعيبة اللي أنت بتعرفهم، مش صح إنه إحنا بنتخرف عن لعيبة يهود اللي هم أعمارهم 40 سنة و50 سنة، ولكن في عندهم لياقة بدنية عالمية. يعني إحنا صح إحنا بنتدرب، وصح إحنا في عنا لياقة بدنية، ولكن برضو قصة التجربة إنك أنت تجرب إشي جديد، هاي كان إشي صعب علينا. طبعا السنة الحمد لله كنا بكينا متزنين، والحمد لله صرنا 3 مرات بنغلب 3 انتصارات، ومحل أول كلاسيكو باكا. طبعا انتصارات رهيبة، يعني آخر مرة انتصرنا على فريق عريات الخضيرة 10-2. طبعا احنا في عنا صفحة على الفيسبوك، أنا بدير هاي الصفحة، كل الأخبار موجودة هناك. آخر مرة طبعا عملت برضو شيدور يشير للعبة. المشكلة برضو مشكلة إنه فيش جمهور، يعني الصراحة ما كانش إلا واحد جاي يتفرج على كلاسيكو باكا. يعني برضو أنا من يعني لمشكلة إبراهيم من ناحية ميزانية. يعني أنا أول امبارح بسمع في الراديو مثلا مشكلة بوعي تل أبيب اللي عندها عجز 110 مليون شيكل، عينوا لها محامي اللي هو نئمان، عميد الحفوظ تبعتها على 20 مليون شيكل. طبعا اتوجه لعدة ناس اللي هم رجال أعمال يهود دعموا الفريق، بيتصلوا في مشجعين، بدنا نشتري منيات في الأسهم في الفريق، بدنا ندعم. وقفوا الفريق عجري. يعني بتطلع على إبراهيم مثلا، بعرفش قديش بيجي جمهور مثلا بتطلعوا وبيدعموا الفريق. أنا ما أعتقدش إنه في بيجي كثير جمهور، أما على القليل رجل أعمال من باقة الغربية أو رجل أعمال من المثلث يأخذ على حاله يدعم الفريق. بعد ما أعتقدش إنه ميزانية فريق كرة طائرة ممكن توصل ملايين الشكلين. أنا بفكر علاء كمان حتى في قسم المعارف في بلدية باقة، يعني ما بصير إشي وما فيها مشكلة ولا فيها خسارة إذا بياخدوا يعني طلاب وطالبات مدارس إعدادية لحتى يحضروا مرات مباريات أو تدريبات ويكونوا قراب من الرياضة. يعني بالآخر إحنا بدنا نربي أولادنا على الرياضة، والرياضة فيها كتير أخلاق، وطبعا بالفائدة الجسمانية اللي بتعود لإلهن. يعني مع كل احترامي للبلدية ومع كل احترامي لرجال أعمال في البلد، لازم هم يحطوا إيديهم بإيدين بعض ويدعموا هاي الفرق. بصيرش إنه هاي الفرق من حالها يعني يضطروا إنهم يطلعوا من جيب. صح إنه لازم الواحد يطلع من جيبته مصاري، ولازم بس قديش الواحد بيقدر يتحمل. يعني في شباب اللي بيشتغلوا، فاهم، شباب اللي هم عندهم عائلات من جهة، ومن جهة ثانية ما بيقدروا كل مرة يطلعوا مصاريف لهي الفرق. من كلامك إنه عمليا أنا بقدر أفهم من كلامك إنه في تقصير كبير عمليا من بلدية باقة الغربية. لا أنا ما بقدر أحط كل الحمل على بلدية باقة الغربية، بس من جهة ثانية يعني ما هو لازم يكون في دور فعال أقوى. بالضبط، لازم يكون في دور فعال أقوى. طبعا زي ما تفضل الأخ إبراهيم بالنسبة للمشاكل السياسية اللي كانت في البلد. المشاكل السياسية طبعا مشاكل كيف الواحد بيقدر يقسم وكيف بيقدر يحصل على ائتلاف في البلدية مشان بالأخير كل الميزانيات هاي وميزانية الرياضة برضو إنها تقدر تعبر ويقدروا ياخدوا مصاري. يعني أنا زي ما فهمت من الأخ إبراهيم حتى ميزانية 2016 لكرة الطائرة لحد اليوم مش ماخدينها، وإحنا أخرى كم من يوم بنخلص 2016. هات نفهم من إبراهيم يعني إشي يعني إيش 2016 ما حصلتوش ولا على أي شيكل واحد ولا على أي شيء. وكمان شوي احنا بدنا نحتفل براس السنه وسنه 2017 بالضبط. اتامل انه بال 2017 نقدر، مع انه تقدم الطلب يعني علشان بالشكل القانوني والمناسب، عشان كل شيء واضح. احنا مربوطين بجمعيه النادي الرياضي لكره السله مع الاخ يحيى كتاني. تقدم الطلب بال 2016 لميزانيه الفريقين وما حصلنا على شيء،
والسنة برضه تقدم بال 2017 لحد هسه قبل نستنى. ما ننهي ابراهيم، بدي أنا بس تحكي للمشاهدين عمليا نحن بنحكي عن فريق فقط للكبار ولا كمان في لا، لاجيال احنا اليوم عندنا 15 عضو فريق كبار، وعندنا 20 عضو فريق صغار اللي هم من مرحلة صف السابع لغاية صف الثاني عشر. إيه، لسبب خلينا نقول برضو نرجع لموضوع القاعة، ضيق الوقت بالقاعة وحجم كمية الفرق الموجودة بالقاعة. للأسف ما بنقدر نفتح أخرى فرقة، مع إنه كثير توجهوا لي من البلدين من باكا وجد على أساس نفتح أخرى فرق ونعمل خلينا نقول الإشي على سبيل المثال مدرسة كرة الطائرة. مدرسة كرة الطائرة. نربي جيل صغير عمليا على حب كرة الطائرة وعلى طبعا صح لحد المهارات الأساسية. لحد هاي اللحظة ما صعب الاشي يصير بسبب القاعة، وبتأمل انه يتحسن، بتأمل انه ينحط خطة رياضية هي انا هذا اللي انا بدي اسالك عنه طبعا، ونطلع على الكاميرا ابراهيم، هيك نداء ورسالة حابب توصلها عن طريق ومن خلال برنامج شوف رياضة لأهل باكا، لبلدية باكا، للجميع. أول إشي أنا بوجه نداء خلينا نقول لبلدية باكا الغربية، يعني رجاء خاص مني. اعرفوا أول إشي شو موجود عندنا من فرق رياضية. أنا على يقين تام إنه قسم من بلدية باكا ما بيعرفوا شو في فرق بباكا. اعرفوا شو في فرق، اعرفوا شو في ناس قاعدة مهتمة بالفرق ومهتمة بالرياضة بباكا الغربية. هاي شغلة الأولى. ثاني شغلة، يا ريت لو يتعاونوا كل الأقسام مع بعض وتحطوا خطة رياضية ل10 سنين لقدام لإنجاح جميع الفرق وجميع المجالات، وإدراج أخرى مجالات بالرياضية بالخطة هاي، لأنه هذا إشي بس يعود بالفائدة بس لأهل باكا الغربية ولسكان باكا الغربية ولشباب باكا الغربية. إحنا اليوم كلنا متفقين إنه الرياضة هي منهاج حياة. هي عمليا دول الغرب وحتى بالوسط اليهودي بيعتمدوا على الرياضة من جيل صغير، وكله بيعود بالفائدة بالأخير بس لشباب باكا والأهل باكا الغربية. وبتأمل إنه ندائي ويوصل لأذان المسؤولين، وبالفعل ينعقد اجتماع مشان نصلح الوضع باكا الغربية. طبعا امورك الشغلات اللي انت حكيتها وصلتنا، وبتامل تصل لكل المشاهدين، وانا حاسس قديش هي طالعه من القلب. ورساله بحب يوجهها المحامي علاء من فريق الكلاسيكو لاهل باكا كلهم ومن ضمن بلديه باكا. انا طبعا بتوجه لاهل باكا انهم يدعموا الفريق. الدعم طبعا انكم تيجوا على اللعبات وتتفرجوا على الفريق، تشجعوا. طبعا هذا الاشي بيعطي دعم معنوي للفريق، والفريق بيقدر يتقدم اكثر. هاي واحد. اثنين، بلدية باكا اذا هي طبعا بتقدر ترجع المشروع اللي كان اللي هو مشروع بيت الشبيبي. هاي واحد، مشان مش بس فريق كلاسيكو باكا، برضو مشان باقي الفرق، ومشان اذا في شباب طبعا عشان اللي أبناء بالضبط عشان ابناء باكا. باكا. ثالث إشي طبعا بالنسبة للقاعة، بناء قاعة جديدة هو أمر ملح وضروري لأهل باكا، لأنه القاعة الجديدة بتخدم كثير مجالات، بتعطي مجال لفرق ثانية تتنفس. إنها طبعا القاعة تسعى مجال لساعات إضافية بالضبط، إنه القاعة تكون معدة برضو لكت رجل مشان تقدر تستوعب كرة فرق لكرة قدم في الشتوية. طبعا أنا في النهاية طبعا بحب أشكركم، ورسالتي تكون طبعا إن كان لبلدية باكا وإن كان لكل البلديات العربية ولكل المجالس المحلية العربية في البلاد. إحنا إيش بدنا من أبنائنا غير التعليم؟ بالإضافة للتعليم راحوا تعلموا، روحوا الساعة 1 الساعة 2، وبعد هيك وقت الفراغ كيف بدهم ياخدوه؟ إذا ما كان في عنا فرق رياضية بفروعها المختلفين وما كان في دعم لهاي الفرق وهاي المجموعات، اتخيلوا انتوا لحالكم بدون ما انا احكي وين راح يكونوا اولادنا، وين راح يكون مستقبلهم. فوظيفتنا احنا في البلديات وفي المجالس من الرئيس لمدير قسم الرياضة لكل الموظفين انه احنا ندعم هاي الفرق، واذا ما كانتش موجودة احنا نعمل على ايجاد هاي الفرق وبمختلف الفروع ومش بس بفرع واحد. واحنا ما بنحمل جميلة
في الرؤساء البلديات والمجالس ومدراء الأقسام. ما بنحمل جميلة للشخصيات اللي بتحب الرياضة ومهم عندها إنها تأسس فرق رياضية، واجبنا إنه ندعمهن، واجبنا إنه ندعمهن وننادي عليهن ويقعدوا في المكتب عنا ونسألهم شو ناقصكم. هذا واجبنا، واللي بده يشتغل في ضمير ويخدم شعبه من خلال وظيفته إن كان رئيس وإن كان مدير قسم هيك لازم يتصرف. بالفترة اللي أنا موجود فيها في باقة الغربية ومن خلال عملي في برنامج شوف رياضة قدرت أفهم وأعرف عن قرب قديش أهل باقة وأهالي باقة كلهم بحبوا الرياضة وبيعشقوا الرياضة بفروعها المختلفة. زي ما حكيت، في كرة القدم للصغار وللكبار، في كرة الطائرة، في كرة السلة، وبكل الفروع المختلفة. احنا بنوعدكم من خلال برنامج شوف رياضة انه بالفترة القريبة جدا كاميرا شوف رياضة رح تتجول في شوارع وفي احياء باقة الغربية، ورح نسأل الناس بأسئلة صريحة ومباشرة عن رأيهم في الرياضة وفي دعم بلدية باقة الغربية للرياضة بمختلف فروعها. بتأمل انه الناس، وانا متأكد الناس رح تحكي شو في بقلوبها وتحكي بصراحة، وعندها كمان رح نعطي صورة اوضح واوضح لكل المسؤولين وين واجبكم وهل قمتوا فيه بالشكل المناسب وشو الناس بتفكر عنكم. إلى هون وهنا إحنا انهينا حلقة اليوم من برنامج شوف رياضة. لكم مني حليم زطمي أجمل التحيات، وحتى نلتقي مجددا إلى اللقاء.